Alors, l'atelier numéro 3. D'accord, c'est bon. L'atelier numéro 3, manipuler les dossiers et les fichiers. يعني غنتعلموا ننظموا خدمتنا وغادي نتعلموا ننظموا l'ordinateur ديالنا. D'accord? Alors, المهم اول حاجه غادي نديرو quelques exercices يعني مثلا comment épingler le clavier visuel, comment afficher l'icône ordinateur, d'accord, des trucs comme ça. وعاد من بعد نشوفوا les dossiers et les fichiers. Alors, premièrement, épingler le clavier visuel à la barre des tâches. غادي تمشيو لديماري، غتمشيو لتو لي بروغرام، غادي تمشيو l'accessoire وغادي تمشيو l'option d'ergonomie. D'accord? وغادي تلقاو le clavier visuel. غادي تكليكي avec وي ممكن. دابا انا كنوريك طريقه اخرى كيدير تخدمها. كليكي option d'ergonomie accessoire وغتمشي l'option d'ergonomie. ومن بعد tu vas cliquer avec le bouton droit de la souris وغتمشي غادي دير épingler au menu démarrer ولا غادي دير détacher. انا ديجا عندي في لا barre des tâches غادير détacher à la barre des tâches. غادي نمشيو نقلبوا هنايا في لا barre des tâches راه ما بقاش ليا، كان عندي وما بقاش. دونك باش نولي نافيشي غادي ندير accessoire وغادي ندير option d'ergonomie وغادي نكليكي، غادي نجي نسيليكسيوني clavier visuel وغادي نكليكي avec le bouton droit وغادي ندير épingler à la barre des tâches. غادي نقلب هنايا غادي نلقى بانني جي épinglé. Voilà, regardez ها هنايا j'ai épinglé mon clavier visuel à la barre des tâches. يعني الا جيت غير من لا barre des tâches كان نبرك هنايا تعقلي فاش ما خسرك الكلافي. دونك مشينا للكلافي فيزيوال. دونك هذا c'est un clavier visuel. يعني je peux l'utiliser, je peux taper avec ce clavier كي بحال الكلافي اللي عندي هنايا ممكن نستعمل هذا الكلافي فيزيوال. D'accord? Donc je vais fermer ça. Fermer la fenêtre. دابا انا لا بغيت نحيدو غادي نكليكي غير هنايا وغادي ندير détacher ce programme de la barre des tâches. نحيدو من la barre des tâches. D'accord? كيتحيد. Maintenant, affichez l'icône ordinateur sur votre ordinateur. Donc هذه بعض المرات ما كتكونش عندي ما كتكونش عندي هنا. دونك انايا هي عندي ديجا غادي نحيدها. je vais la supprimer باش نولي نعاودها نخدمها معكم. دونك دابا مثلا غادي نépingler l'icône في لو بيو. دونك غنمشي لديماري غادي نكليكي droit في ordinateur وغادي ندير afficher sur le bureau. كنولي كنلقى l'icône ديالي sur le bureau. D'accord? كيفاش داك لاغيير بلان ما كيخليهاش تبان. Maintenant, lancez le dossier du travail document ou là mes documents. كيفاش كندير pour lancer mes documents؟ double clic sur l'icône ordinateur. كنجي لهنا كنضرب جوج ضربات pour ouvrir. Donc double clic pour ouvrir l'icône ordinateur. La fenêtre s'ouvre. هذه كتسمى l'explorateur window. شنو كتسمى؟ Très bien. Alors, dans le volet de navigation, c'est ce qu'on appelle هنايا هذا le volet de navigation. عقلوا مزيان c'est le volet de navigation. شنو سميتو؟ Le volet de navigation. Très bien. Donc هذا le volet de navigation ديال l'explorateur window يعني كيسهل عليا العمليه ديال الانتقال من دوسيي لدوسيي
من ديسك دور لديسك دور داكوغ دابا مثلا هنايا شحال عندي من ديسك دور يمكنك عاوتاني بغيتي تشوف شي حاجه اللي برونشيتيها في وي في لونيتي سونطرال كتطلع تما تري بيان دونك هنايا هاد ليكسبلوراتور ويندو كيبين لي الاورديناتور ديالي شنو فيه وإلا كما قلتي كونيكتيت واحد الماتيريال واحد البيريفيريك تري بيان واحد البيريفيريك كيطلع ليا في ليكسبلوراتور ويندو داكوغ كيطلع في ليكسبلوراتور ويندو وكيبان ليا الو مانتونو ندوزو الحوايج اللي مهمه دابا حنايا هضرنا شويه كومون ايبانغلي كومون هذاك الشيء راه كان تابع الحصه اللي فاتت ديال هذا comment on va gérer l'ordinateur ديالنا دابا غادي نشوفوا comment on va créer des dossiers شنو هما لي دوسيي شنو هما ملي تنقول لك ملف شنو هو ملف ان دوسيي شنو هو ان دوسيي دابا نتوما تيكونوا عندكم دي دوسيي شنو كديروا في الملفات كنرتبوا فيهم كديروا فيهم ورقات داكوغ كترتبوا فيهم تقدروا ديروا فيهم دوسي في قلب دوسي او ورقات في قلب دوسي كذلك ومثال بالنسبه للاورديناتور يعني بوغ اورغانيزي نوتر ترافاي اون كري دي دوسي داكوغ كنديروا دي دوسي راه حنايا كنا ديجا هضرنا في لاتوليي يعني في التمارين التمهيديه وشرحنا لاربوريسونس وشرحت لكم كيفاش مثلا انا كنظم خدمتي مثلا حنا لانفورماتيك عندنا فيها 4 موديول داكوغ وكل موديول فيه 3 ديال لي لوسون دونك كنكري واحد لو دوسيي اللي سميتو مثلا انفورماتيك و جو في كريي دي سو دوسيي اللي سميتهم موديول 1 موديول 2 موديول 3 هذا في الموديول 1 مثلا عندي 3 ديال لي لوسون في الموديول 2 عندي مثلا 3 ديال لي لوسون في الموديول 3 عندي 2 ديال لي لوسون في الموديول 4 عندي فيه مثلا 3 ديال لي لوسون الوغ نمشيو نتبعوا لاتوليي ديالنا créer un dossier la première manière donc غتمشي dans la barre de menu اللي دابا حنا حلينا ليكسبلوراتور ياك احنا حلينا ليكسبلوراتور مثلا غادي نمشيو لمي دوكيمون داكوغ غادي نمشيو لمي دوكيمون غادي نجي لهنا وغادي ندير نوفو دوسيي داكوغ غادي ندير نوفو دوسيي هذه طريقه بور كريي ان دوسيي دونك ها هو تكريا لي هنايا ان نوفو دوسيي غادي نعطيه واحد الاسم غادي نعطيه واحد الاسم مثلا غنسميه انفورماتيك داكوغ هادي سي اون مانيير كتدخل لو نون ديالو انسويت تدير اونطري ها هو ولا لي هنايا داكوغ راه باقي مسيليكسيوني La deuxième manière, donc غادي ندخل لهنايا la deuxième manière pour créer un dossier كنجي لواحد l'endroit vide et je clique avec le bouton droit de la souris واخا et كيخرج ليا شنو هذا شنو سمينا هذاك الحصه c'est ce qu'on appelle انا اللي عقل عليه شنو سميناه le menu contextuel c'est ce qu'on appelle un menu contextuel. Alors, le menu contextuel, à partir de ce menu, je peux créer un nouveau dossier. Donc, غادي نمشي وغادي ندير nouveau. انتما كتشوفوا هنايا وغادي نمشي لفوق هنايا وغادي ندير nouveau dossier. D'accord? هو عطاني nouveau dossier. Donc, غادي نسميه مثلا غادي نسميه مثلا موديول 1 داكوغ غادي ندير اونطري وغادي نمشي نكريي ان اوتر دوسيي وندير ليه موديول 2 وغادي ندير موديول
3 وغادي ندير موديول 4. داكوغ فوالا جي كريي. نتايا علاش كاين اللي غادي يبقى يخدم بلا سوري وكاين اللي غادي يخدم بهذه الطريقه بنوفو دوسي. كل واحد كيفاش غادي يبدا يخدم، لان كل ما كنتي يعني كل ما علاش تربى لك الريفلكس انت ملي كتكون كتخدم وعلاش تربى لك هذاك الريفلكس. الوغ maintenant on va sélectionner un ou plusieurs dossiers. غادي نسيليكسيونيهم كاملين ولا غادي نسيليكسيوني واحد. On va sélectionner par exemple un seul dossier. Si tu veux sélectionner un seul dossier, donc tu vas cliquer في داك لو dossier. D'accord? مثلا انا بغيت نسيليكسيوني هذا غير كنجي وكنكليكي جي سيليكسيوني لو دوسي. D'accord? جي سيليكسيوني هذا لو دوسي. جي سيليكسيوني هذا لو دوسي. غير كنجي وكنكليكي كيولي ليا هذاك ليسباس. لا بغيتي تدخل غادي دير دو كليك. Très bien. Alors, maintenant on va sélectionner plusieurs dossiers à la fois. بغينا نسيليكسيونيهم كاملين. هنايا كاينين عدة طرق. يا اما كدير شنو كدير؟ Oui. اما كدير لو بوطون دروا كدير سيليكسيوني. المهم حنا غنشوفوا ولا شنو اخر ولا شنو اخر باش تكليكي على لا سوري باش دونك غتكليكي على الاول وغادي تبرك على شيفت وغادي تجي تسيليكسيوني الاخر. كيتسيليكسيوناو كاملين في دقه واحده. داكوغ دونك هذه الطريقه كسيليكسيوني ان بوت يعني كسيليكسيوني ان دوسي وكتبرك على شيفت وكتبرك على الاخر كيتسيليكسيونا لك داكشي كامل. ولا عندك طريقه اخرى غادي دير كونترول ا. الا درتي كونترول ا كيتسيليكسيونا لك داكشي كامل اللي عندك في لو دوسي. دابا مثلا غادي ندير سيليكسيوني وغادي نجي لا سوري وغادي ندير كونترول باردون غنجي للكلافي وغادي ندير كونترول ا كيتسيليكسيوناو لك لي دوسي كاملين اللي عندك. دونك عندكم جوج طرق، يا كدير سيليكسيوني الدوسي الاول وتبرك على شيفت وتمشي للدوسي الاخر كتسيليكسيوني كلشي، يا كدير كونترول ا بور سيليكسيوني كلشي. الوغ دونك هذه كتسمى لا سيليكسيون كونسيكوتيف. عقلوا مزيان، هذه كتسمى لا سيليكسيون كونسيكوتيف يعني من الاول حتى الاخر. لا سيليكسيون نون كونسيكوتيف شنو هي؟ هي انك كتختار واحد المجموعه ديال لي دوسي ماشي غير مرتبين. عندك مثلا هنايا وغتجي دير كونترول وغتبرك على هذا. دونك انا هنايا سيليكسيونيت غير جوج، هذه تتسمى نون كونسيكوتيف. الوغ ولا كنت باغا نسيليكسيوني كلشي قلنا كنديرو شيفت كنبركو تنسيليكسيونيو الاول وكنبركو على شيفت نسيليكسيونيو الاخر، هذه كتسمى كونسيكوتيف. وي هذيك بلا سوري، هذيك تتسمى لو كليكي غليسي. داكوغ وي اون ا بليزيور ميثود، ما كايناش غير وحده، كاينين بزاف. مزيان انا كنعطيك كيلكوزان وبطبيعه الحال نتوما راكم الا كنتو كتستعملوا لورديناتور فراه غادي يكونوا عندكم طرق اخرين. ولا كاينه طريقه اخرى بوغ سيليكسيوني هذا. غتشوف هنايا غادي تجي لهاد اورغانيزي اللي كاينه هنا وغادي دير هكا وغادي دير سيليكسيوني. داكوغ نكملوا الحصه اللي جايه.